معكم Death Note في فيديو جديد. اليوم نوريكم طريقة عمل ال glitch ديال Chegou a hora. Solta o som. الشيطان الحاضنة، داك الشيطان النادر بزاف. ولكن فين نديرو ال glitch اولا؟ انا كنت déjà دايرو حيدتو، ولكن دابا بقى ماشي مخربق، خاصنا نقادو. ولكن فين نديرو في اللعيبة ديال داك ديال المصارعة ديال ال ticket ديال ال token، باش كندير داك الشيطان الصفر، ولكن دابا ندير لكم الشيطان الزرق. نروح كيبان لي الشيطان الزرق خاصني من الصفر اش كنديرو هنا، ولكن تربح. دابا خاصني نقاد هاد اللعيبات هادو تاع الفيديو، ندير نقاد هاد اللعيبات هادو. دابا نديرو شيطان الزرق، شوفو دابا بحال يطلع، شوفو بحال دابا نقاد داك حتى نشوف بحال يطلع ليا. المهم بحال كديرو كتشوف تشوفو داك الرابط اللي كنحط لكم في صندوق الوصف، واحد الرابط في صندوق الوصف ملي كتشارجو كتدخلوا ل ZArchiver. ZArchiver خاصكم تيليشارجيو من Play Store. ZArchiver هادي موجودة Play Store. كتجيو داك ال download، كتجيو كتطلعو داك glitch skin الشيطان، كنديرو ليه extract here. عندي داير ليه extract here، ها هو طلع عندي glitch، يطلع لك glitch الشيطان الحاضنة. كدير ليه بحال هكا، كتدخل لهاد الفاني، كدير ليها copier، كتجي تطلع الفوق، كدير memory apply، كتجي Android، كتجي data، كدير ليها هنايا بحال هكا، كدير appliquer، كدير remplacer، صافي كتجي كتدخل. دابا نحاول اللعبة نعاود لكم من جديد، واش كاين خدام ولا ما خدامش. الطريقة سهلة مفيهاش شي صعوبة، خاصك تفهم بحال اش تفك الضغط على الملف وتكوبيه باش تنجح عليك القضية. إذا ما فهمتش شي حاجة دري لي في commentaire، غنعاود نشرح ليه. دابا ندخل اللعبة. جاري التحليل، حنا دخلنا دابا، شنو ندخلو؟ هانتوما كما كتشوفو الدراري، ها هو skin خدام 100%. ياك شوف بلاش كنت لابس، عفوا ياك شوف بلاش كنت لابس داك skin مخربق، هو دابا خدام لنا skin، ال skin خدام 100%. يعني ما فيهش ban، ما يجيش واحد يقول لي فيه ban glitch، ما فيهش ال ban glitch. شي حاجه الهاكر اللي فيها ban، شي حاجه اللي كديرها وكيشوف بنادم الاخر كيعطي لك بالغ، هذاك كيف ban. يعني glitch تما كدير شي واحد يعني حتى واحد يدير لك signal، فهمتي؟ الا ما دارلكش شي واحد signal يعني Free Fire ما كتجيش تخلف ال compte ديالك باش تكونوا فاهمين. كدير واحد الطريقه غير الدراري بزاف تقول لك فيه ban فيه ban. ومن الاحسن حيدوا glitch، حيدوا قبل حيدوا هذا شي حاجه دابا كيبان، يعني ما خاص ما نقولوا قادو هذاك. من احسن الدراري حيدوا ال glitch، حيدوه قبل من ال mise à jour، يعني يقرب ال mise à jour حيدوا، حاول حاول داك ال glitch. انا بغيت بنادم بحال نوريكم نحيد ال glitch نوريكم ماشي مشكل. شوف هاد الحاجه اللي نشوف نجيو لهادي، هادي اللي كاينه موجوده عند بنادم، يعني هاد الالبسه كاع كاينه عند بنادم. السروال صافي ال token، شوف هاد السروال بحال داير، شوف هاد السروال، نجيو الصباط، شوف الصباط بحال داير، شوف الصباط بحال داير، شوف الصباط بحال داير. يعني الطريقه جد ناجحة. واللي بغى الرقصات هو يطلع فوق هاد الفيديو هذا، Chegou a hora. Solta o som. glitch ديال الرقصات، Chegou a hora. glitch ديال الرقصات، glitch ديال سكار تيطان كما السكار كما كتشوف هاد السكار هذا اللي عندي، يعني راه ما شاريش، راه glitch حتى هذا. يعني هذا ال glitch خاصني بصحاب ال record وصحاب ال live اللي كيدخل ال live ولا فهمتي كيبغي يضربوا التصاورات. يعني glitch خدام مزيان، ونتمنى يعجبكم الفيديو. Chegou a hora. ما تنساوش ديروا لنا شي like، شي subscribe في القناة، شي commentaire تحفيزي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.